السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا أيها الأعزاء الكرام المتشبهين، أحسن الله إليكم وبلغنا الله وإياكم ليلة القدر وجعلنا في انتقاء الشهر وتاب علينا شمي وضيفنا عجول. من كان قد تهاون فليتدرك وليتوب، ومن كان قد تاب وعمل وأصلح وأحسن فليزد في ذلك. فلم يبقى إلا قليل للأسف. هذا ليس موضوعنا ولكن تذكير. أريد أن أذكركم بموضوع اسمه حب الدنيا. هذه التي أوردتنا الموارد. المحاكم عامة بلا محاكم كالمشاكل، وصار مفكك العداوات البغضاء، لا بزاف ديال الأمور. السبب حب الدنيا، اختلاف الميرات، كلاو الناس ميرات اختاتهم وخوتهم، كلاو الناس الشركاء ديالهم في الحوانت، بزاف ديال الأمور. باش تعرفوا حقيقة الدنيا اسمعوا الله اش كيقول: وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. قل متاع الدنيا قليل. بزاف ديال كيقول متاع قليل، آيات كثيرة. علاش؟ ينبهنا يحذرنا ألا نغتر، ألا نخدع. الدنيا ملعونة في الحديث، ملعون ما فيها إلا ذكر الله أو عالم أو متعلم أو ما والاه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: مالي، قال عاوتاني: مالي وللدنيا، إنما الدنيا كمن استظل بظل شجرة فقام فتركها. الحديث: ليكن زاد أحدكم في الدنيا كزاد الراكب. هي محطة عبور، قنطرة، هي مزرعة الآخرة فقط، ليست دار مقام ولا قرار ولا استقرار. انت بحال شي في شي وطير، بحال كاري عند الله. الدنيا ديال الله جعلها امتحان ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صافي، شوف شكون اللي أحسن شكون اللي أساء. من يعمل مثقال ذرة خيرا يراه، من يعمل مثقال ذرة شرا يراه. المال والمتاع والفار والزوجات والبانون والكونت والبونور والبوصات والذهب والفضة وزينة الناس والشهوات من النساء والبنين والقناطر المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والنعم والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. ما عند الله خير ما أبقى. كل هذا عقد الحياة الدنيا زائلة. وما المال والأهلنا إلا ودائع، ولا بد يوما أن ترد الودائع. هذا الشيء كل شيء مسلفينه عند الله. وحدنا نمشي ونخليه غندم اللي خلى الأموال طائلة ما دار بها الخير يجمعها الجوامعات يقسمونها، واش يترحموا عليه واش ما يترحموا عليه. دير الخير، دير لو بيان تلقاه، دير الخير روح في البحر، دير الخير يا أخي كما صالح السوء. ورد عليك باللباس تصدق انفق. الزهد ماشي هو تعطي كل شيء تبقى بلاش، ولا تنسى نصيبك من الدنيا، ولكن أحسن كما أحسن الله إليك، ما تكون بحال قارون. قالوا الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليتنا مثل ما قارون، مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. شوش قال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن. وقال إنما أوتيته على علم عندي، زعما بالحين كالتبصر ديالو ومنظر ديالو. لا، هذا الشيء كلشي من عند الله. واحسن، قال له واحسن كما أحسن الله إليك.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. أحسن إلى الناس تستعبد قلوبهم، فطالما استعبد الإنسان إحسانه. ندير إحسان. والله في الحديث والله ما الفقر أخشى عليكم، ولكن أخشى أن تبسط عليكم الدنيا فتنافسوها فتهلككم كما أهلكت الذين من قبلكم. حب الدنيا، قال الحسن البصري، رأس كل خاطئة. يعني الطب ديال الخطايا ديال المعاصي اللي أكبر معصية هي حب الدنيا. السائلة الفائتة، قال الحكماء والناس اللي كيفهموا، لو كانت الدنيا من ذهب وصبغجت واستبرق وسندس وحرير وفيها ما فيها، ولكنها زائلة. لا كانت الآخرة، وكانت الآخرة من تراب وهي دائمة، لكانت أفضل منها أحسن منها. ولكن نبحنا الدنيا من زخارف، من زخرف، والدنيا من خزف وتراب وخنز وتخندلات ومشاكل ومتاع الغرور وكذا، وزائلة فانية. والدنيا فيها الآخرة فيها من عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، وفيها من الخيرات من الله بها عليم، وفاكهة وأبا، وفيها وحور عين كامثال العين مكنون، وفيها ودائما لا يموت فيها ولا يحيا، ونفضل عليها الدنيا. ليس هذا غبن؟ أكبر خديعة أكبر غبن هو هذاك. كلا بل تحبون العاجلة راكم وتدعون الآخرة. راكم كتحبوا الدنيا وتنسوا الآخرة. ولا الآخرة، وقالها لنا الآخرة خير لك من الأولى. أحسن لك باش خير بزاف، ماشي غير دايما، ماشي غير فيها، ماشي. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. عتفتنا بالمال وبالبنون. اللي عنده بزاف غيتحاسب بزاف، ولا عنده شوية غيتحاسب شوية. قال واحد الحكيم شنو هي الصراط المستقيم؟ مشى جاب واحد البانيو جفنا بانيو، كنقولو حنا هذيك البانيو نتا كلشي عارفو، ندير الماء إناء وسخون، وقال لي يلا اللي دير واش تعرف طلع. هذا واحد الامي وقال هارون الرشيد، وطلع قال انا فلان ابن فلان، غذائي كذا وعشائي كذا وابيت في كذا، انزل. قال لي زيد انت الامي. وطلع الامي قال لي انا هارون الرشيد غذائي كذا باقي كاع ما كمل اللحمي اللي عنده عزكم الله، كاع ما كمل داكشي. هو قال لي انتحرق. قال لي هذا هو الصراط المستقيم. الدنيا غدارة مكارة، احذروا أن تفتنكم. دنيا كل شيء ما فيها، المال، النساء، البنين، داكشي كلشي غتقنع. الدنيا قال لك من كان همه الدنيا جعل الله فقه بين عينيه، لم يكن له من الدنيا إلا ما كتب الله له. ومن جعل الآخرة همه، وهذيك وفرق الله شتته وفرق الله، وكما صلى الله عليه وسلم شتت الله عليه شمله، ولم يكن من الدنيا إلا ما كتب الله. ومن جعل الآخرة همه جمع الله عليه شمله، وأتته الدنيا وهي راغمة، يعني بزز منها تعطيك. بحال عبد الله بن عوف مشى وأخى الله بين شي واحد أخو أنصاري، قال لها جات زوجة وخذها، قال لها بارك الله لك منك، قال لك دلنا على السوق. قال لك كان إلى عزيز حجر أصحابنا نلقى تحت الدب. صلى الله عليه وسلم يجعل حب الدنيا في قلوبنا
وأن يوفقنا وإياكم لمحبه ويرضاه. اللهم اجعل ما تقع الشر، اللهم تقبل منا، اللهم وفقنا لصيامه واغتنامه، اللهم نحق عنزبه والباطل باطل نجنبه. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.